السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم في درس جديد من دروس شرح قواعد البيانات 2019. درس اليوم هو عملية الربط بين جدولين، ويلزم في هذه العملية جدولان أو 3 جداول أو 4 أو أكثر من جدول. قم بعمل نيو كويري، ثم أختار قاعدة البيانات التي سوف أشتغل عليها، ثم أكتب select all from client, select all from command, select all from article, select all from detail. أقوم بالتنفيذ وأقوم برفع هذا الأعلى قليلا هكذا، وسوف أقوم بالربط بين هذه ال4 جداول، لكن يجب أن يكون بين كل جدولين حقل مشترك. فمثلا جدول كليون مع جدول كوموند لهم حقل مشترك هو ID كليون كما ترون هنا، هذا الحقل مع هذا الحقل. كذلك بالنسبة إلى جدول كوموند، هذا الجدول الرابع له حقل مشترك، هذا الحقل مشترك مع هذا الحقل مشترك لجدول كوموند مع جدول ديتاي. كذلك هناك حقل مشترك بين جدول ديتاي هذا مع جدول ارتيكل، هذا الحقل المشترك بينهم هو ID ارتيكل كما ترون، ID ارتيكل مع ID ارتيكل. أقوم بإنزال هذا إلى الأسفل قليلا هكذا، ثم للربط بين هذه ال4 جداول أكتب select، مثلا أقوم بجلب لونو هكذا فاصلة، ثم برينو فاصلة، ثم أقوم بجلب مثلا أدريس هكذا، ثم أقوم بجلب مثلا dot command فاصلة، ثم أقوم بجلب مثلا من هذا الجدول الثالث، ثم أقوم بجلب مثلا من الجدول مثلا هذا الجدول الرابع، أقوم بجلب مثلا لا كونتيتي هكذا فاصلة مع الرمز هكذا فاصلة، ثم أقوم بجلب مثلا لا ديسكريبسيون، أقوم بكتابتها مثلا هنا هكذا. أقوم بمسح هذه الفاصلة الأخيرة، ثم أكتب from مثلا الجدول الأول أكتب كليون هكذا، أقوم بالنزول إلى السطر وأكتب inner join، وأكتب الجدول الثاني الذي له حقل مشترك معه، أقوم بكتابة اسم هذا الجدول command هكذا، ثم on، وأقوم بكتابة اسم الجدول الأول كليون نقطة، وأقوم باختيار الحقل المشترك بينهم هو ID كليون إيكال اسم الجدول الثاني command هكذا، أقوم باختياره نقطة، ثم اسم الحقل المشترك ID كليون هكذا، وأقوم بإضافة inner join أخرى كذلك هكذا. أقوم بإضافة مثلا جدول ديتاي on، فأقوم بكتابة اسم الجدول ديتاي هكذا نقطة، والحقل المشترك بينهم هو ID command إيكال اسم الجدول command نقطة و ID command هو الحقل المشترك بينهم هذا. inner join بالنسبة للجدول الأخير هو article هذا on، وأقوم بكتابة اسم الجدول article نقطة. بالنسبة للحقل المشترك بين هذا الجدول article هو ID article إيكال، ثم قم بكتابة اسم الجدول ديتاي هكذا نقطة، ثم ID article هو الحقل المشترك بينهم هكذا. قم بإنزال هذا إلى الأسفل قليلا كي يتضح ما كتبته. الآن سوف أقوم بتنفيذ هذه الأسطر عن طريق تحديدها هكذا، ثم execute. الآن كما رأيتم لقد تم جلب لونو لبرينو مع أدريس مع دات كوموند مع description مع لا كونسيتي ولا رمز. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.